رانا في طريق. هذه ال maternité هذه هنا على اليسرى، هذه الطريق تاع الترام. هذا الحي كيسموه منه؟ هذا حي الاذاعة، الله اعلم. la Galette. بوهري la Galette هو. نقولوا طريق الاذاعة. طريق الاذاعة هو حي مبارك هذا. الاذاعة بدلوها. الاذاعة بدلوها. الاذاعة واه بداو داروا اذاعة جديدة. بكري كانت الاذاعة هنا، هذه هي واه نيشان. بكري كان la gare تاع la gare تاع قال عليها، ما ناقلش، ناقل شوية، ناقلش عليها هنايا. لا لا ناقل، كان واحد الوقت كانوا les trains كانوا هنا، كان البلاصة تاع les trains، كنا صغار نعقل بصح ما نعقلش على la gare. ها هو نعقل انا على السبيطار. هذه طريق الترام. ان شاء الله المقاهي منا حي مدينة سيدي بلعباس، راها الحرارة 15 درجة. هذا خونا هنا يبيع les batteries، بغا يشري les batteries، انا نديرو شوية publicité. كاين boucherie مقهى. هيا هنا رانا في حي هواري بومدين سيتي ميمون. شوف الشجرة هادي داروها شابه بالعباس، زيانت بزاف كاع. هادي سامباك تاع بكري، مازالت كاينه السامباك هنا، السامباك هنا واه يبيعوا فيها، راهم يبيعوا السميد والفرينه وكلشي. واه اللي بغا يشري. هادو هنا يبيعوا الملابس تاع العمل. شوف الشجرة كي مطاينها، والله الخدمة والله ما شاء الله. زيانت من الطريق، زيانت نورت طريق نقية. شوف مدينة سيدي بلعباس، شوفوا النظافة، شوفوا ما شاء الله، والله راه كيما اوروبا، مثل اوروبا نقية ما شاء الله. شوف الشجرة مطايه، طريق نقية، تروتوار نقي، الناس ما شاء الله. la signalisation، اشارة المرور موجودة ما شاء الله ما شاء الله. هذا حي هذه في الجريح ولا ستي ميمون؟ واش قلت لي؟ الجريح. في الجريح، دخلنا في الجريح منه ما شاء الله. هذه الاولى هنا interdit ندورو à droite، ومن بعد interdit ندورو à gauche، بصح حنا نقدروا ندورو à droite. بصح شوف راه عندك اشارة المرور هذه jaune، تسمى داروا زوج، تسمى داروا هذه روج وداروا هذيك اللي تاع orange ولا jaune. تخوي كيكون عندك ال orange هنا تقد تفوت ان شاء الله. هاد الاحياء الشعبية والله مليحة. هذه طريق هذه سيارة اوروبية، احنا عندنا السيارات الامريكية تما اكثر. شو ما شاء الله. هذا حي فيلاج الريح، يعني حي عتيق من اقدم الاحياء في مدينة سيدي بلعباس. Voilà هنا rond-point، donc هذا tout droit من نيشان يمشيو سيد جيلالي. هذا هنا مقهى، هنا كاين 400. Voilà هنايا نيشان يروح سيد جيلالي، وهنا على اليمين نمشيو لحي بني عامر، اسمه حي سبير. Voilà هاي غادي نوقفو هنا ومن بعد نزيدو نديرو هذا حي بني عامر، حي جديد.